انتهى المباراة بالتعادل 2-2. كدوزو الضربة الترجيحية بين فريق رجاء عين الشوك وفريق المنار. الكرة الأولى عند المنار حكيم، الهدف الأول صالح المنار، حارس المرمى ديال فريق رجاء عين الشوك زيكو. كرة الآن ديال رجاء الشوك يماركيها مصطفى. الهدف الأول لفريق رجاء الشوك. جيبها جيبها اللحية راه ديالنا، اللحية اللحية راه كنعرف، شوف اللحية مضيع، اللحية ديالو عارفو صافي. هذه في الليمون والو، هذه في يدك، هذه في يدك، هذه في الليمون باين مدغدغ والو. الليمون ليمون ليمون ليمون، ها وحده ما يقول، ها وحده حافظ، هو حافظ. اي بو اي بو اي بو غادي ما بقايش على شي صوره ولا والو. عيط كرسي، عاب شوية لك، عاب شوية لك. انا عبد الغني رجاء عين الشوك. عبد الغني برافو، اي بو. تعادل. قلتيها بالعكس مسقوط. شوف هذه يديك كتشديهم بحال اولاد الظلامه. عندك عندي شعلوا البولاص، شروده شعل البولاص. ضيعه ضيعه. زكريا تبع الكرة ديالو ولكن كانت قوية قبل اللاعب ديال المنار. يلا شديود، يلا يلا حمزة. كرة ضائعة فريق رجاء الشوك. كرة عند المنار بعد ما ضيع اللاعب ديال فريق الرجاء عين الشوك. كرة عند قدر. شكون اللي احسن؟ صافي دابا درتي التركيز صافي. طلب الحكم إعادة الكرة. هي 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 برافو. كرة رجاء عين الشوك. عطى الكرة ياسين. والله حتى ديال هدف تباع الحارس المرمى ديال المنار ولكن هذا راه ماشي من المنار، هذا كنعرفوا هذا. هذا راه ماشي من المنار، هذا راه ماشي من المنار. شد شي وحده صاحبي، شد شي وحده. ضيع ضيع اضرب الفوز، اضرب الفوز، اضرب الفوز، الفوز. ضايعة. انتهت المباراة بفوز المنار.